D'abord, غنشوفوا les rôles et les objectifs de la comptabilité générale. أول حاجة la comptabilité est un instrument d'information économique. La comptabilité هي واحد الوسيلة ديال المعلومة. يعني la comptabilité كتعلم هي واحد الوسيلة ديال l'information. Autrement dit, la comptabilité informe les dirigeants et les tiers de l'entreprise sur la situation économique et financière. كيف قلنا في الديفينيسيون على أن la comptabilité كتعلم الديريجون ولا الباترون ولا الريسبونسابل لا سيتوياسيون ايكونوميك الحاله كيفاش دايره يعني غير من خلال لا كونطابيليتي غنعرفوا القضيه كيفاش غاديه في لونتربريز هذا هو لو رول ديال لا كونطابيليتي ولا لانتيري ديال لا كونطابيليتي دابا غندوزو لي زوبجيكتيف دو لا كونطابيليتي هما كاينين بزاف ديال لي زوبجيكتيف انا حددت لكم غير واحد ثلاثه وهاد ثلاثه باش تعقلوا عليهم تقدروا تجبدوهم غير من الديفينيسيون يعني الا فهمتوا الديفينيسيون غير بالفهمه ديالكم تقدروا تبدوا هاد لي زوبجيكتيف اول اوبجيكتيف هو لو كونترول لا كونترول عفوا يعني لونتربريز كدير لو كونترول contrôler la comptabilité aide les dirigeants de l'entreprise de faire le contrôler de manière simple seulement par la révision des documents comptables les documents comptables هما الوثائق اللي اوبليغاتوار في l'entreprise مثلا le bilan le journal les factures هادو وثائق سميتهم document comptable نعطيكم l'exemple ديال le contrôle un dirigeant d'une entreprise peut seulement lire le journal de son entreprise pour connaître toutes les opérations effectuées يعني واحد المدير ولا الديريجون والمدير يعني تقريبا عندهم نفس المهام وكاين فرق بيناتهم يعني غاداك المدير غادي يشد غير داك الجورنال غير داك لو دوكيومون كونطابل غيعرف شنو وقع في لونتربريز بلا ما يهود لونتربريز يقول انت شنو درت انت شنو بعت انت شنو خلصت يعني غير من خلال واحد دوكيومون كونطابل عفوا يعرف شنو واقع في لونتربريز يعني لا كونطابيليتي كدير لنا لو كونترول سي بون ثاني اوبجيكتيف كيقولنا على ان لا كونطابيليتي سي اون موين دو بروف moyen de preuve هي واحد الوسيله ديال الاثبات la comptabilité est un moyen عفوا ماشي est un moyen de preuve car les documents comptables sont des arguments justificatifs يعني دوك les documents راهم justifiés عندهم واحد الحجه واحد الدليل واحد البرهان على هذوك لي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز نعطيكم اكزامبل باش تفهموا هذا لوبجيكتيف ديال moyen de preuve الوسيله ديال الاثبات une facture d'achat est une preuve que l'entreprise a effectué une opération d'achat يعني داك لو باترون ولا لو ديريجون غادي يشد فاش يشد لا فاكتور ديال لاشا يعرف بلا شرينا السلعه يعني غير ديك لا فاكتور راه موين دو بروف يتاكد بلا شرينا السلعه صاي troisième objectif ديال لا كونطابيليتي جينيرال لا كونطابيليتي جينيرال كديرنا لا بريز دو ديسيزيون لا كونطابيليتي جينيرال عفوا لا كونطابيليتي بصفه عامه ايد les dirigeants et les tiers de l'entreprise فاش كنقول لي tiers de l'entreprise دوك الاطراف ديال الشركه يقدروا يكونوا فورنيسور يقدروا يكونوا كليون يقدروا يكونوا دي اكسيونير de prendre des décisions pour le futur de l'entreprise يعني من خلال لا كونطابيليتي غادي نقدروا نتخذوا واحد القرارات اللي هما كونفينابل اللي هما مناسبه في المستقبل ديال الشركه يعني فاش قلت لكم في الاخر ديال العام كندير واحد المهم كاين دي دوكيومون كندير في الاخر ديال العام غادي يبينوا لنا كيفاش غاديه لونتربريز يعني من خلال داك الدوكيومون غادي يبان لنا الحوايج الا كنا غاديين مزيان غادي نتخذوا قرارات ما كناش غاديين مزيان نتخذوا قرارات كيف قلت لكم نقاط القوه نحاولوا نخدموا عليهم ونطوروهم ونقاط الضعف نحاولوا نشوفوا فين كاين الخلل ونصحوا دوك الاخطاء